أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل. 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 وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي. وتخرج الحي من الميت وتخرج ميت ميت من الحي. وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي. وتخرج الحي من الميت وتخرج ميت من الحي. وترزق من تشاء بغير حساب. وترزق ما تشاء وترزق ما تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. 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 ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه. ويحذركم الله نفسه. ويحذركم الله نفسه. وإلى الله المصير. وإلى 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 الله المصير. दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل. وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي. وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي. وترزق من تشاء بغير حساب.
وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه. ويحذركم الله نفسه ويحذركم الله نفسه. وإلى الله المصير وإلى الله المصير.